مرحبا بكم مشاهدينا من جديد. الحين بنبتدي وياكم وصفتنا الرئيسية لليوم اللي هي المرقوقة، لكن بطريقة مختلفة. الاختلاف في هاي الوصفة ان نحن بنغير في تكوين العجينة، لكن الصالونة مثل ما هي. نستعرض ويا بعض المقادير. احنا محتاجين حق هاي الوصفة دياية مقطعينها إلى 4 قطع، حبة بيليان، وعندنا هني بطاطا مقطعينها على شكل مكعبات كبيرة، وعندنا هني طماطة مقطعة، وعندنا هني بصل وجزر وكوسة وفليفله خضراء، عندنا هني كزبره مفرومه، دهن، ابزار اماراتي او ابزار عربي، وعندنا هني معجون الطماط، بقدونس، وعندنا هني اللي هو الفلفل الحار بالاضافه للومي اليابس، وعندنا تشكيله من البهارات اللي احنا محتاجينها في هاي الوصفه. عندنا الملح، وعندنا الثوم المفروم، عندنا الفلفل الاسود، عندنا هني الكزبره الناشفه، الكركم، وعندنا الكمون المطحون بالاضافه للجرفه المطحونه. مشاهدينا هاي كل المقادير بالنسبه للصالون اللي احنا محتاجينها حق هاي الوصفه. ننتقل وياكم لمقادير العجينه اللي احنا بنسويها اليوم. مقادير العجينه معروفه، هي عباره عن طحين رقم 2، ماي وملح. لكن شو الجديد بالنسبه لهاي الوصفه؟ ان نحن بننكه العجينه باكثر من نكهه، ويت فكرتها من فكره الباستا الملونه. فعلى هالاساس مشاهدين احنا بنستخدم عشان الباستا يكون فيها شوي لون اخضر، بنستخدم اللي هو الشبت او الشبنت المفروم الاخضر الناعم، وعندنا هني معجون الطماط عشان ناخذ اللي هو اللون الاحمر. هاي كل المقادير مشاهدينا. بنبتدي وياكم في صنع اللي هي الصالونه. فبنضيف هني مقدار من الزيت، وبنبتدي في تحمير البصل والدياي والثوم. فانا الحين ضفت شويه من الزيت، وببتدي اضيف الحين عندي مقدار البصل. فهني عندنا بعدها البصل مثل ما عودتكم دائما انه يكون مطبوخ نص طبخه عشان يسهل علينا عمليه الطبخ. وبناخذ الحين عندنا الخاشوقه اللي بنخلط فيها المقادير، وعشان تظهر عندنا ريحة اللومي اليابس فبتلاحظوني أنا قصدنها قطعتين مثل ما عودتكم، يعني نستخدمه بكبارة أو ممكن نقصه نصين عشان ناخذ النكهة. فنحطه ويا البصل عشان تبتدي تظهر ريحة اللومي اليابس. فما افتكر ان في طبخة خليجية بدون اللومي اليابس، لازم هاي من الأساسيات اللي نحن متعودين عليها. فنضيف عندنا هني مقدار الثوم، مجرد بس البصل عندنا ابتدت تظهر عندنا ريحته، واللومي اليابس. نضيف مقدار الثوم اللي عندنا ونستمر في التحريك. نتري الحين شوي الثوم لين ما تبتدي تظهر عندنا ريحته. هني انا ماخذ الدجاج قطعته غسلته بخل وخليته شوي ويا الماي والخل عشان بس تبتدي تظهر عندنا الريحه ونتخلص من مقدار الدم اللي يكون موجود داخل الدجاج. ومن بعدها اخذت الدجاجه هاي ومثل ما يقولون شوي حمريتها بالزيت بس عشان شو تحافظ على شكلها. معروف دائما بالنسبه لي الودام اللي نحطه في الصالون يبتدي يتفتت، خصوصا لو خذ فتره طبخ وايده. فعشان شي بتلاحظون اني اخذت شويه الدجاج بس عشان يحافظ على شكله وما يبتدي يتفتت عندنا في الصالونه. الحين بس مجرد ابتدى يتحمر عندنا الثوم وتظهر ريحته بنبتدي نضيف الدياي. والدياي هنا عندنا مش مطبوخ، بس مجرد ان نحن حافظنا على شكله. والحين مشاهدينا ببتدي اضيف شويه من السمن بس عشان يعطيني النكهه. فاللي مو بحاب السمن يكتفي بمقدار الزيت الموجود. تشكيله الخضره اللي حطيتيها يا خلود نحن ما نحبها. انزين شو تبون تحطون فيها؟ اي نوع من انواع الخضره اللي انتم تبونها، فهي على حسب الرغبه. بعد ما ضفنا السمن تي الخطوه الثانيه ان نحن نبتدي نضيف الابزار عندنا عشان تبتدي تتحمص عندنا هاي البهارات وتعطينا الريحه. عندنا هني الفلفل الاسود، عندنا الكزبره الناشفه، عندنا هالكركم. وفي ناس ما يحبون يضيفون الكركم وهم ممكن هم يستغنون عنه، بس انا دائما احبه في الصوالين. وعندي هني السنوت المطحون، وعندي شويه من الجرفه المطحونه، بالاضافه الى مقدار من الابزار الاماراتي او العربي على حسب الرغبه. فكميه البهارات مثل ما تبون. وعقبها بنبتدي نضيف اللي هي الخضروات اللي عندنا. فبنبتدي بالاشياء الاصلب، بس قبل ما نبتدي بالخضره الصلبه بنبتدي نضيف الطماط، لان احنا حابين ان الطماط يستوي ويلين عندنا.
فبنضيف عندنا مقدار الطماط، وبعدها بنضيف عندنا الخضروات، فبنخليه الحين شويه، وبنبتدي نقطع وياكم اللي هو البيليان. وبقول لكم معلومه بالنسبه لي الكوسه، لان وايدين سالوني عنها. بالنسبه للكوسه، في حد يقول لي خلود احنا يوم نسوي صالونه الكوسه تظهر عندنا مره، وشو السبب؟ ان الكوسه تكون نفسها مره. فكيف اني انا اضمن اني ما تكون الكوسه عندي مره؟ اني دائما قبل ما اقطع الكوسه دائما اخذ قطعه بسيطه صغيره مثل هالقطعه، وابتدي اذوقها. اذا حسيت ان فيها مروره او حموضه يفضل اني انا اشيلها. ليش؟ لاني لو حطيت بس هاي القطعه ممكن تمرر لي الصالونه كلها وتخربها. في عندنا هني بالنسبه لي البيليان على حسب الرغبه، فهي تقريبا من المقادير اللي هي اختياريه لو كنتوا حابين تضيفونها او تشلونها. فبناخذ الحين احنا نص كميه البيليان، مو بحابه ازيد، وابتدي اقطع البيليان تقطيعات كبيره. هذا هو مقدار البيليان عندنا، وبنبتدي نضيف وياكم مشاهدينا كمية البهارات اللي موجودة عندنا، أو عفوا الخضروات اللي موجودة عندنا. الحين بتلاحظون كيف طلعت ريحة البزار، وإضافة الطماطة شوي خففت عندنا درجة الحرارة، فبشي حافظنا على أن البزار ما احترق في الجدر. لكن لو خلينا الجدر شي ناشف مع البهارات بتبتدي البهارات تسود وتلصق في الدياي، وتكون عندنا مثل اللي هي النقاط السوداء في على الدياي. فوايد من الناس ينزعجون من هالشيء، والسبب ان البهارات عندنا تحترق في هالخطوه، فلازم ننتبه. بنبتدي الحين نضيف اللي هو اليزر، وبنضيف عندنا الكوسه. عندنا هني الفليفله الخضراء، ممكن حتى نضيف الفليفله الحمراء على حسب الرغبه. وبنبتدي نضيف وياكم البطاط، وبنضيف الحين عندنا اللي هو مقدار البيليان، وبنبتدي نخلط كل المكونات مع بعض. شو التجهيز المسبق لهاي الوصفه يا خلود؟ ممكن اني اسوي الصالونه واسوي العجينه اللي هي تكون مثلا العجينه لينه، ممكن اني انا ارقها واحطها في صواني ومن بينها ورق الزبده. براويكم بعدين انا شو سويت بالنسبه لهاي الوصفه. وبس مجرد انها تستوي عندي الصالونه ابتدي اني انا انزل اللي هو مقدار الخبز او العجين اللي عندي، وبشي تكون عندي الوصفه جاهزه. الحين بضيف مقدار معجون الطماط، بيعطيني سماكه وغلظ في الوصفه ويعطيني اللون. بنضيف شويه من الورقيات اللي عندنا، الكزبره، البقدونس، والفلفل الحار على حسب الرغبه. ممكن نحط القرن الفلفل نقصه او ممكن نحطه بكباره، فانا باخذ شويه قرن واحد بس عشان يعطيني شويه حروره في الوصفه. والحين ببتدي امرج الجدر عندي اني اضيف له مقدار من الماء الحار. عندي هني انا الماء الحار، ابتدي اصبه على الدياي واغطي الجذر واخليه لين ما يبتدي يفور عندي ويبتدي ينضاع عندنا الدياي والخضره. ومن بعدها بنكمل وياكم الخطوات الثانيه.